متغيرة، لا انت متغيرة، اسمحي لي، انت صار لك فترة، صار لك فترة متغيرة. شباب لا حدا يقول لي روق، لا حدا يقول لي روق، انا صار لا حدا يقول لي روق ابدا. صراحة ما في نقاش، يعني اذا انت شايفني صار لي فترة متغيرة، اصلا احنا من فترة ما انت لا، انت صار لك فترة متغيرة، اسمحي لي، صار لك فترة متغيرة وما بعرف شو صاير فيكي، مين لعبان بعقلك؟ سبحان الله. انا ما رح، انا ما رح، ما رح احكي كثير لانه انا بصراحة ما خلص كفيتي وفيتي، تقدر تحكي لسه. انا ما بحترمك الان، انا كنت احترمك يا man، كنت احترمك. كنت تحت... يصح لك اصلا، انت عم تلعبي معنا، يصح لك تلعبي معنا اصلا. ايش صح لي؟ مع مين بلعب يعني؟ انا عفوا مع مين عم تلعبي؟ انه شو يعني يا man؟ يعني ها عادي يعني. تفضلي تفضلي بلا مطرود، تفضلي بلا مطرود، انا مالي نازل. اتفضل بلا مطرود؟ متاكد؟ انا مش نازله، انت اللي بعت لي guest. سالي الله يرضى عليكي، انا ما بدي اغلط على بنت، الله يرضى عليكي، على بنت ما بدي اغلط، رجاء رجاء تفضلي لبرا، رجاء رجاء، هي عم بطلب منك رجاء بعد اذنك. بدك تنزل انت انزل، انا انت اللي بعت لي guest، انا مش نازله. شباب لا حدا يقول لي روق، مالي مروق، لا لانه اللي صار كثير عيب على فكرة، اللي صار كثير عيب، اللي صار كثير عيب على فكرة. هدوا يا جماعة هدوا، حصل خير، هذا الحكي ما بيصير ابدا. نور الله يرضى عليك، انا لما العب معك ويجي انت دقيقة شوي، نور انا خليني انا بشرح له، انا بشرح له، انا بشرح له، انا اكون عم بلعب ضدها بتنزل علي مئات الالاف، تلعب حلو. معي دعمها ما بيعود بدعم، معناتها شو؟ معناتها دعم شخصني. صح. لكن كانت عم تلعب معي، اسمع، كانت عم تلعب معي، قالت لي تعال تعال نلعب ضد بعض، الداعم هو بعت لها انه العبي ضد يمان. فهمت علي؟ لا شخصنة، لا شخصنة، لك لا شخصنة. بس وانا الصبح داعميني ما كانوا موجودين. على الداعمين اللي عندي حتى لو شخصنة انا ما بعرفه ايش جاي يدعمني، انت بتسب علي. طب احكي لي اسمه عشان العب ضد يمان انا. ما بصير، ما بصير تسب على داعميني، انا ما بسب على داعمينك، هذا غلط. لحظة، مين سب على داعم الثاني؟ لحظة، لا انت جاي نورمان، انت جاي تولع يعني؟ لا لا لحظة، مين سب على داعم الثاني؟ روحي. مين سب على داعم الثاني؟ يمان سب على الدعم اللي عندي عشان لا دعم يا يمان، جد هالحكي يا يمان؟ حبيبي اذا دعم عم بدعم شخص اللي ضدي، ليش ما شو اسمه؟ عشت عشت بلود. انت معهم عليهم عليهم. انا معك مين انت؟ صاحب. روحي. انا معك صاحب. سالي لا تخافي انا معك، سالي لا تخافي انا معك. ما انت هلا بعت لي كرمال الداعم. خلاص يا جماعة هدوا النفوس، شيطان دخل بيناتكم وعرق الاردني طق وعرق الحلبي طق، وما في ما في حدا يسكتكم انتم بعدين، بالله عليكم هدوا حالكم، حصل خير، ما يدخلوا بيناتكم داعمين وقصص. حسبي الله ونعم الوكيل، كرمال كرمال دعم نبيع بعض يعني، والله عيب. ما بعرف يا سالي ليش انت هيك يا سالي، ما بصير هالحكي يا سالي. اذا يسوي فينا ما والله ملايين بتنزلنا، والله ملايين بتنزلنا، ما بنعمل هيك قصص وهيك حركات. بصراحة انا مستحيل ابيعك يا يمان، ولا عشان حدا ولا طب عشان سؤال، بدكم شخص، بدكم حدا رابع قوي؟ بدكم حدا رابع قوي؟ جيب رابع ولا جيب رابع. تعال مهدي. بالله ماني مركي. السلام عليكم. وعليكم السلام. هلا والله سعد بمهدي. الله مساكم. مساك حبيبي، شلونك مهدي؟ هلا وسهلا. شو اخبارك؟ طمني عنك. بخير الله يسلمك، شو حالك؟ القلب، كل عام وانت بخير. وانت بصحة وسلامة حبيبي. حبيب القلب، الله يا مرحبا. هلا سالي، كيف الحال؟ اهلين يا مهدي، كيفك؟ شو الاخبار؟ يا نور، قلنا لك جيب لنا مستوى، جبت لنا مهدي. يا اخي انت العبرة بالخواتيم، شوف لي الله. شوف يمان، قدامك يوقف المستوى، ولكن يبقى التاريخ تاريخ على صدق. الله عليك الله عليك. جولة واحدة ولا جولتين؟ جولتين. جولتين. ابشر. يلا. مين ومين؟ مين مع مين؟ انا ويمان. اصمو. يلا. اللي يبغى يفوز يجي معي. اسمو. بعتني خير اللايف. جلادين. والله بعتني. والله اخذنا قفازات واخذنا اشياء لنخسر يمان. يمان وسالي على الصدام. اورجيك. تعالوا لي. اول الجولة، تكبيس اول جولة. تكبيس اول جولة، تكبيس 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 تكبيس. شباب خلصت، مش القشه هدي وروق، خلصت روح. تكبيس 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 تكبيس. يلا سالي قولي يا رب. لازم هاي الجولة، الجولة الثانية لازم ناخذهم، تمام؟ جمعنا قفازات، جمعنا كل شيء. انا ارحبوا ارحبوا جميعا، ارحبوا. تكبيس تكبيس تكبيس. نينا شباب نكبس. مهدي عندك قفازات يا مهدي؟ والله اني جاي على بالي كذا بس. لا لا ما عليك، انا متحمس. عندك قفازات؟ يمكن عندنا قفازين. ايه عندنا تكبيس اقوى، تكبيس اقوى، تكبيس اقوى، اقوى بكثير، اقوى بكثير. سالي سالي، كرمال كلمتك اللي قلتيها انه انك ما تبيعيني حتى ولا كرمال داعم او داعمين، ايه سعديني حتى انت يا سالي. والله والله لا ابيعك كرمال اسد ولا كرمال اسدين ولا كرمال ثلاثة، اذا اربعة ممكن بفكر بالموضوع. جواب تكبيس. عليكم السلام ورحمة الله، مرحبا بك. أربعة سيد ما له كمان. منيح الضعيفين عندك، حافظ عليه. okay نتقاسم انا وياك. خلص ارحبوا تكبيس يا جماعة، خمس كبسات على وجهي، خمس كبسات على وجهي. بطل حرب. تكبيس كبسات على وجهي، خلينا نتونس. خمس كبسات على وجهي. مشيهم مثل المسطرة. تكبيس. شيروا ال live يا عيال، شيروا ال live، شيروا ال live، شيروا ال live. عم مهدي، ها مهدي عم بشحن، مهدي عم بشحن. شايفك مهدي؟ لا والله. ارحب ال double، ارحب ال double. هياي اشحن ضد غيرك يا حبيبي. 2500 نقطة يا جماعة. سالي حط من عندك، حط من عندي، حط من عندك، حط من عندي. مع بعض مع بعض مع بعض مع بعض مع بعض مع بعض. حط بحوت، حط بحوت، حط بحوت. يلا سالي اسهليني يا سالي. يا مع بعض مع بعض مع بعض مع بعض مع بعض مع بعض مع بعض. يلا حوتك وينه؟ يلا سالي وين حوتك؟ رح يفتحوا لنا، رح يفتحوا لنا ال double. لا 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 بلش بلش. حطوا حوتك، ايوه خلص حطوا حوتك، لا تستنى حوتك. وين؟ ايوه ايوه ايوه، ما ضل شيء، ما ضل شيء، ما ضل شيء، ما ضل شيء. مع بعض مع بعض مع بعض مع بعض مع بعض. 700 نقطة، 700 نقطة، 700 نقطة، ما ضل شيء. ايد واحدة، ايد واحدة، ايد واحدة، ما ضل شيء، ما ضل شيء. 600 نقطة سالي، سالي 600 نقطة. سعد دينك يا رجل. حكومة يودي السيد. double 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 double. بصير عندك قفاز شباب، بصير عندك قفاز. فاتح ال double عنده كمان، لا تنسوا. يلا هوب هوب. قفاز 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 بالقفاز بالقفاز. سالي سالي اخلطي. شيل شيل يا الحكومة شيل. والله قفاز الحكومة غير، والله غير. مبروك مبروك حكومة، مبروك 44. والله حطمت كل الارقام يا رجل، والله انك حطمت كل الارقام. اول مرة بشوف حدا بيوصل level 44 بهالسرعة. مبروك يا الحكومة، ال comment كله مبروك حكومة، مبروك مبروك مبروك. معنا كرت وقت، معنا كرت غيم. تمام، الوقت بننزله على ثانيتين اذا بلشوا يجحفوا. يا عيني عليكم، الخيمة ممتازة. طباب. لا لا لا، زادوا وقت، زادوا وقت، بدهم يجحفلوا، زادوا وقت. قفازنا قفازنا قفازنا، القفاز القفاز القفاز. يا رب يا رب. اخر ثواني، اخر ثواني، اخر ثواني، اخر ثواني، اخر ثواني. مهدي معلش. طيبة وحنا بخير يا حبيب القلب. مبروك على ال level يا روحي، والله تستاهل يا man. مبروك مبروك مبروك. شباب نشير ال live. شباب حكومة وقلوب بربكم، اللي ما كتب له مبروك يكتب له، الموظف الحكومة يضيف حكومة. حبش حبيبي شكرا. عبد القادر يودي سيد. شباب ضيفوا الداعمين فضلا وليس امرا، الله يرضى عليكم. يا يمان ربحت المعركة بس ما ربحت الحرب. مين؟ انت وسالي. اي حرب حبيبي؟ صالح. واي معركة؟ نحن جايين ننكش اسناننا فيكم. لك يا اخي لا تصير برمائي بالله عليك، لا تصير برمائي. انت من كل عقلك تدخل نحن معكم بحرب؟ نحن لما بدنا ندخل بحرب الربع. ندخل مع عالم في عندها مستوى. الجولة ها ندخل مع عالم متهالكة. تعال لي الجولة الثانية، تعال لي، تعال لي الجولة. لك يا حبيبي يا نور الله. تعال يا باشمهندس. يا عمري يا عمري يا حبيبي، والله ما حلو بحقك. ولا حلو بحقك. وش اللي ما بحلوة؟ انه هلا بعد هالهياط كله يرجع يخسر. يا رجال يموت شجاع ولا يعيش. كابو بيدي، كابو بيدي، ارحب. طيب خلني اموت شجاع ولا اعيش ذليل. عاش شباب. اذا في الجولة الثانية ترى اللي نازل لهم اسد، اللهم تكبيس وما تكبيس، ال double لهنتو، شدوا حيلكم. لا نراك شيء يا مانو سالي. اسمع، اذا تستطيعون فوزوا بهي الجولة. الله يهدى الله يا شباب، خذناها. تكبيس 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 تكبيس. مبروك يا الحكومة. لا تنسوا شباب 2/7، 2/7 الحكومة عنده بس احتفالية ال top. 2/7 لا تتركوه. أمنتكم والأمانة غالية. اللي عندي اللي عندي. يا تكبيس أقوى، تكبيس أقوى، تكبيس أقوى. تفرع على تكبيس. تكبيس أقوى، تكبيس أقوى. أقوى روح يا أقوى، تكبيسنا أقوى. أرجع بكثير تكبيسنا. دا دا تكبيس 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 تكبيس. تعليقات معنا قفازات ولا كيف؟ شيروا ال live، شيروا ال live، share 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 لل live، share لل live يا جماعة، share share share. قلنا لك جيبي مستويات، ليش هيك تعملي فينا؟ شو عملت؟ ليش تجيبي مستويات ضعيفة؟ عشان ما نجرحكم. والله اللي بيسمع هيك يا يمان بفكر نازل لك مليون نقطة يا شيخ. كل ما غنى صبر على ال triple يخرب بيتك. guys ال double okay مع بعض. الحب. يلا شباب على ال double، نقول يا رب. قول يا رب. 71 نقطة على قد الخسر، 71 وردة. ورد اللي عندي وال اللي عندي نزلوه عند شو اسمه؟ يا جماعة ورد ورد اللي حط عندي ينزع المهدي. ورد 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 يا جماعة بالله عليكم لازم نفتحها، اللي حط عندي ينزع المهدي سريع. ورد يا عيال، ورد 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 بس ورد الحين. ورد روحوا عنده، روحوا عنده. نستطيع وروحوا لعند مهدي سريع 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 سريع. يا عيال روحوا. عملنا 40 وحدة ينعم طح طح. يا ليش متفاجئ يا مان؟ فتحوه مهمين ولا لا؟ يلا سالي، ايد واحدة سالي، ايد واحدة يا سالي، طلبتك ايد واحدة يا سالي. double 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 double. عالدبل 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 عالدبل، مع بعض مع بعض مع بعض. لا عندنا قفازات ولا فتحنا double ولا عندنا شيء. عالدبل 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 عالدبل. الثانية 15 18 نزلي. إذا هيك score هم بنجيبهم بسهولة. إيه لا إذا score هم أرحب. لازم يحفظ. آخر ثواني على ال double، آخر ثواني على ال double بيضربوا. آخر ثواني على ال double بيضربوا. قفاز كلها ايد واحدة، score هم عادي جدا. ديروا بالكم يا عيال لا تروح. حباش شل. والله تنكيش اسنان، والله تنكيش اسنان، تنكيش اسنان. حباش حكومة موسى. خلاص double هم الحين. ها هاي كل الاشياء هدول حطيتوها انتوا على ال double triple كمان، كل هالاشياء triple وقفاز. شباب الجولة انا بيها. ايش بك حبيبي؟ طب انت 1300 كل هذا على ال triple؟ الحمد لله، اقنع بالقليل يجيك الكثير. نور. ها يا قلبي يا يمان، كنت انت عم تقول انه score نا هذا على ال triple، ليش انت score ك على ال double يعني؟ نحن فتحنا triple. اذا انتم triple ما عرفتوا تفتحوا. لانه 71 ورده اخوي، 71 ورده، ايش في اخوي؟ ورده 71 ورده كثير عليكم؟ ايه لا يا نور ما ايه لا كثير علينا. ايه 20 ورده كثير علينا، 10 وردات كثير علينا. طب تمام خبرني كنا بعثنا لك حدا يفتح لك اياه. لا معلش نحن بنحب نموت ابطال على قولة مهدي. لا بقى الورد ما له خص في الشجاعة. خلي الثقة تنفعك. اصبر لسه ما خلصت الجولة، وربي يا يمان اذا اخذت الجولة هاي لك بس حبيبي، رح سمعك كلام. لك بس حبيبي، ما راح تسمعني ولا راح نسمع منك شيء، صدقني. مهدي الجولة بتجيب عن شباب، ديروا بالكم اخر ثواني. والله انها سهلة والله سهلة، لكن ما ادري من اللي موجود. احكي يا شيخ. احسك جرافيك، احكي. ليش ما بتشاركي بالحديث؟ شاركي بالحديث يا اخي. والله ال 44 صراحة، لانه مبروك يا يعني حبيب القلب. مبين من فايز. انا هي بدي اصير 43 بقى. يا رب اخر الثواني شباب، ديروا بالكم من الجحفله مثل ما بتعرفوا التكتيك تبعنا بتعرفوا، ما راح احكي لانه هلا فاتحين عنا ال mute وعم يتعلموا مننا. ديروا بالكم. لكن ممنوع تحلو. يا عيال يا عيال ودعوا الجولة، ودعوا الجولة، ودعوا الجولة حبيبي. نزل القفاز على 20. يلا. والله العظيم score خردة والله. يا جماعة اللي عنده قفاز ينزل. أمير. تعرف طولت الغيب، الله حيك يا سوري، لك هيك. يلا يلا اعلق نار، يلا نار نار. سلم لي، لا تسلم لي. ايه ما عم نفتح معنا. حبش حبيبي يا اخي، ايش عليك؟ عندك شيء ولا ضرب؟ شباب ضيفوا الداعمين فضلا وليس امرا، الله يرضى عليك. ضيفوا الداعمين فضلا وليس امرا، عندي وعند سامي يا مهدي. والله اذا هي شو. يلا ورجيني بقى هلا الموت وانت شجاع شو بده يعمل فيك. تفضل يا اخوي، يمنعونا من الغيمه دي. الحكم الاول، ايه معلش الحكم الاول. عطني احكامك. انا بحكم على نور وخلي سالي يحكم علي، لانه نور هايط علي، انت ما حكيت شيء. نحن ما بنلعب احكام يا مان. لا صرنا نلعب احكام، بس النهاري بنلعب. نفذ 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 وبنلعب. طب اذا نفذت رح نلعب جولة ثانية. اي عادي يعني نلعب، مش مشكلة، بداية ساعة. احكي احكامك يا مان، احكام بسيطة يا مان، لانه نحن بننفذ احكام. هات لنشوف. الحكم الاول معجون اسنان. لا يا الله. لا يا الله. الحكم الثاني ايش بك عبدو؟ الحكم الثاني معجون طماطم. الحكم الثالث معجون لودالين. الحكم الرابع واختصرت الوضع. عجين بعجين الله يحلها. طيب. والله ما بعرف شو بدي احكم عليه. جيب قهوة يا اخي، قهوة وطحين، اخلطهم مع بعض وحطهم على وشك. حبي لو لازل لك والله تريليون نقطة ما بسويها. مستحيل. شو عم تحكي انت؟ ترى نور مو ملاحي. اسمع يا مان، مشان تصير المنافسة حلوة، احكي لي شيء احطه بال bio او في ال intro. بال intro؟ ايه intro هون، اي واحد يفوت ال live بشوفها. ايه يعني عشان تصير منافسة حلوة، لانه اذا خسرك راح تحط شيء بال intro. ايه بتكتب عندك. قول. بال intro اول ما يدخل الواحد على بثك تكتب مشرفين ما تشوفون ال comment. number 1. القيادات number 1؟ اي okay، من عيوني، من عيوني ولا اسبوع. قيادات number 1 من عيوني، بالعكس في احلى من القيادات. ايوه يسعد دينك يا رجل، يسعد دينك واحلى جلادين حبيبي. حبيبنا. يلا القيادات، يلا الجولة الثانية يا مان، جولة بس هالمرة، جولة بحكم فيها كل شيء. جولة؟ جولة واحدة؟ جولة بحكم. ايه برايك، بس بدنا نفتح ال double او ال triple لحتى نفرجيك. اول ما تبدا الجولة نزلوا دعم يا عيال، قلب قلبين 3 100 يا رب. ليش ليش مهدي؟ علشان يجي ال double يقدر يسكره واحد. يا رب قولوا يا رب. يلا لان عندهم مع جولة واحدة. يمان عنده عدد. تكبيس هيك بس للسوري. بس الحرب خانتنا. كيف بدي اروح هاي؟ اكتب يلا. ما عاد ينكتب، ما عاد ينشال ال keyboard. بلشنا هلا. اكبس فوق، اكبس فوق، اكبس فوق. ها ها اكثر من هيك تكبيسات. ما بتعرف والله ما بتعرف تكبس. okay انشال. لا متجوز، ما عليك هذاك، ما عليك، مظبط وضعي. القيادات number 1. okay يلا تم يا كبير. يلا روح، تعالوا لعندي اذا بدكم شوفوا. يلا 1 2 3. يلا يا جماعة اخر جولة. اهم شيء الدفار. ها شباب تكبيس. كفو تكبيس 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 تكبيس. الله يرحم ايام الماضي. صرنا شيوخ ببلدنا وما زلنا. تكبيس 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 تكبيس. جماعة اسمعوا، خسرنا الجولتين. تكبيس تكبيس تكبيس. مثل ما قال مهدي، شوفوا قلب هلا من كل واحد لحتى يجي. اعطوني شباب، اعطوني اسم غنية جديدة بقى، بدي غنية هلا شغلة على ذوقكم. بركتون تكبيس سوا من هيك يا زلمة. 1 2 3 الان تكبيس. DBO، شكرا DBO. Guys تكبيس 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 تكبيس. سدوا سند. Okay 526. Okay يا جماعة، 5 كبسات على وجهي كلياتكم اللي موجودين بال live، سألكم بالله 5 كبسات على وجهي، نوصل 1000 تكبيسة وبعدين استمتعوا بال live. واللي معه لا يقصر. اخذوا منا جولتين. حبيبي قرب. طالبكم بهي الجولة. طالب واحدكم بهي الجولة، تمام؟ لا تعرفوا حد لوحده. لا تعرفوا حد لوحده ابدا. تكبيس تكبيس يا عيال. تكبيس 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 تكبيس. اخر فرصة الكم، اخر فرصة الكم. لازم يكون تكبيسنا كثير عالي. اخر فرصة لنور يا عيال. ولما جايكم شغلكم بالاخير. ارحب اسد. سد وسند كل البلد تحلف باسم اخواني. جهزوا لي حالكم يا جماعة، هالمرة لازم نفتح ال double او ال triple. Okay جهزوا حالكم. اني انت يا عز الناس، انت يا عز الناس. بسم الله. قولوا فعل. Triple يا عيال، triple. يا رب ما يكون ورود، يا رب ما يكون ورود. هو حلو بس نص حلو نص لا يا جماعة. يلا سالي، من عنا حوت، من عنا بيدي حوت. لازم نفتح ال double هالمرة، triple هالمرة ضربة 3، يعني حرام نروحوا، حرام. آخر جولة يا جماعة، آخر جولة، افتحوا ال triple. عاش لبنى، عاش لبنى. مع بعض شباب، ما نفتحوها، لازم نفتحوا، نستغل الوضع، لازم مع حبش، مع حبش، مع بعض شباب، مع بعض، مع بعض، مع بعض. لا تستنوا، لا تستنوا، لا تستنوا، لا تستنوا يا عيال. Triple يا عيال. ايوه ايوه بعد. حرام ها، تم يا عيال ما عاد بقى شيء. 400 نقطة، 400 نقطة، 400 نقطة. حرام ها. 400 نقطة، 400 نقطة. بسرعة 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 بسرعة. هاي فتح عنده ال triple، ها فتح عنده. اللي عنده قفاز نزل على ال triple. Okay فتح عنده سالي. Triple يا عيال، triple. آخر جولة. Triple، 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 triple. اللي معه لا يقصر، أي شيء بشوفه ضربة 3. Dragon. أي شيء بشوفه ضربة 3. ضربة 3 يا عيال. على هادي، على هادي، على تعاونوا يا عيال، تعاونوا. ملفات الجولة الثالثة. يا لبنى يا قلبي، يا لبنى يا قلبي، يا لبنى يا قلبي، يا لبنى يا معلمة، يا لبنى. آخر ثواني، آخر ثواني، آخر ثواني. نستغل ال triple، نستغل ال triple، نستغل ال triple. عاش، نستغله، نستغله، نستغله. مع بعض، مع بعض، فرق 2000. مع بعض، مع بعض، مع بعض، مع بعض. عيال. بعدين مع القصة. القم لك، القم. لبنى السند، ابوس روحك يا لبنى. حبش. بعدين مع القصة. جيجي رانيا. بعدين مع القصة، ما عندنا قفازات. مشكلة الصراحة. هذا الكفو شاطر ظهري باخواني، هذا الكفو شادر ظهري باخواني. معنا قفازات؟ القم يا ضعيف. رقية عندك قفاز؟ إذا عندك رقية بدك تفوز. رقية إذا عندك قفاز. شباب تكبيس ما يوقف، تكبيس ما يوقف، تكبيس ما يوقف. ترى score كثير قليل. تكبيس ما يوقف. واضح ال score، واضح وصريح. والله الفرق 12000. بدك تفوز روحي مو؟ عندك قفاز يا نور؟ مع الأسف. ظهري باخواني. ما اللي عنده قفاز. هذا الكفو شادر ظهري باخواني. بدك شباب عندي بالكم. عنا كل الكروت، عنا كل الكروت، كل الكروت عنا. حد عنده قفاز؟ يا جماعة قفاز. بالله عليكم. قفاز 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 لصد الجحفل يا شباب. قفاز قفاز. مع بعض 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 مع بعض. حبش يا عيال. معنا لا قفاز. حبش يا حبش. مع بعض شباب، ايد وحده ايد وحده. بعدين يا مهدي. كافي سكورنا تاني. القم لك بعدين يا مهدي، وبعدين مع القصص القم الخسارات. وين داخل الزعمة لك وين؟ والله تنكيش اسنان، والله تنكيش اسنان. شكرا لبنى، والله العظيم تنكيش اسنان. يعني اللي زته حبش ما تفكر انه هلا هو يعني تكلف، هذا وحياتك من طرف جيبه، بس هيك يعني انه يلا صورت علي. جيجي حبيب القلب، شكرا. رانيا، طارق، رافي، عبود، جيش تكبيس. شباب ضيفوا الداعمين فضلا وليس امرا، الله يرضى عليكم. يا عمري الما، شكرا. تفضل حبيبي. تفضل تفضل الله يزيد فضلك، تفضل انت. لا انت تفضل، مو انت طلبت الجولة اخر فرصة. بيض الله وجهكم، ما قصرت الجولة. يعني بدك تحكم ولا لا؟ يا رجال خليه يحكم، لا يقول الطق في الميت حرام. مسامح مسامح مهدي، احكم يا مان. لا لا كيف مسامح مهدي؟ ايش قصدك؟ خلاص خلاص خلاص، امزح امزح. كتر الله خيرك. سامحين. لا شلون تشيل قيادة؟ انت حكيت لي مسامحين، انت حكيت لي مسامحين. لا مسامحين على هي الجولة حبيبي، الجولة اللي قبل شو احكي على هي الجولة لكن. okay لا والله بخليك تكتب على جبينك. احكي على الجولة. جبينك اعلى اكبر من جبيني، بنكتب عليك كل اسماء الداعمين. انت نزل الشعر مخبي، طلع جبهتك يا زلمة. يا زلمة بنكتب كل اسماء الداعمين. شيل عني. تقول طريق بصنع الداخلي. تقول باصات حلب الزرق القديمة. سائل دينكم، في موضوع بدي احكيه معك هلا بعد اذن مهدي وسالي. اشوفكم على خير، فرصة طيبة وبالتوفيق جميعا. يلا bye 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 bye. سعد دينكم، السلام عليكم. السلام عليكم. حبش I love you. شباب ضيفوا لي حبش. تعال هاي guest شير اللعب. مرحبا. عامل ايه سهل، اخبارك؟ كيفك، شو الاخبار؟ الحمد لله والله بخير، انت كيف حالك، اخبارك؟ الله يسعدك يا رب، الحمد لله تمام. تلعب جولة؟ يلا يلا guys تكبيسكم. طب تكبيس يا شباب، تكبيس تكبيس. يا جماعة تكبيس يا شباب، تكبيس تكبيس و share. يسعد قلبك عمر. عمر والله عسل، بتعرفوا اشي؟ عمر بتحسوه من النوع اللي بيجي بصير يحكي مثلا، في انا عندي بعرفكم انتم كلكم واحد واحد، كيف طريقة انتقادكم، طريقة طشتكم. مثلا ظهراوي بتولع معه، عبدي بتولع معه، الملكي لا هادي اهدى منهم، شيرو ما بتولع معه كتير. شباب شيرو تكبيس. بس عندكم عمر قصة عاشرة، هذا لما يعصب كيف بشي يعني. حتى رافع، ترى رافع ما بتولع معه كتير، بعصب بس مش انه بتولع معه عادي، ما بت يعني ما over. بس انه كيف هو مثلا هيك هيك بلاقي عمر في الكومنتات. هلا راح كاتب عيط، قال عيط يلا انت، انت عيط انت. انت واحد بيجي بيحكي لي انت حيوانة، لحالك حيوانة. يا عم يا وانت قد الدنيا يا عم، كبرها على مين بس؟ الحمد لله نوتيلا، انت عامله ايه؟ خبر عجبني كل السناجل كلكم. هاي أغنية شاكر قلت لي هلا بحكي لكم هند كيف. أربع وردات زي. جايز ال double، ال double. ما خفي أعظم، ما أنا عارفة فاكريني ما كلنا كلنا بعرفها. محمد ارهب محمد كيف. عسل أحمد شكرا. لحظة كيف أصدق أنا كيف جايز. لا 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 لو تحت المي انتبه جايز. كفو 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 أحمد إنس بيوتي نغم محمد معسل أسماء المخفي. حيكم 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 والله. اسمعوا اسمعوا، خلوا كل الكومنتات أسد أسود هيك بدل الملح. حليانة ولك والله، انتوا اللي حليانين يا روحي والله، صاحي من النوم والله وجهي تعبان اقسم بالله. شكرا شكرا احمد ايميز شكرا. قربنا نوصل مليون تكبيسة. مش رح تفيدنا ايش المليون تكبيسة؟ لا توصلوها وصلوها، بس كمان توصلوها ما توصلوهاش. بس الفلوس تريح الاعصاب، اما اذا عن الليمون فعصره فوق التبوله. جايز لا نخسر جايز. جايز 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 جايز. لا نخسر لا نخسر لا نخسر، ال score قريب جايز. لا احمد احمد oh my God، ارحب يا احمد. انا اسفه يا احمد، ما كنتش بدي يصير هيك والله. ارحب ارحب يا احمد. كيف جحفل؟ كيف جحفلت بعد الجولة؟ كيف؟ شو جحفلت الصفر؟ جحفلتنا كلنا انت كريم. والله شكرا. الخبرة برضو بتفرق يا سالي في الجحفلة. الحمد لله حية. ده بيجحفل بعد الصفر. جولتين جحفل، جولتين تشطب. قال لي هي تشطب جولتين دي. جولتين عصب. يسعد الدين كريم. استاذ الله شكرا احمد، يسعد دينك جايز. والله تضيفوا الداعمين احمد، ايمي، نغم، محمد، معسل، عمر، اسماء، والله كفو المخفي كمان. الله يسعدكم والله يا جماعة ضيفوا. والله وافي يا صاحبي. يلا جولة ثانية. جولة ثانية ليه؟ ايه جولة جحفلة جولتين. العب لا والله جحفلة جولتين. كيمو شباب والله العظيم كيمو بالله ما تنزل حاجة ثانية والله، حب كبير اقسم بالله. انت على الصدام شباب، تكبيس تكبيس يا شباب، يسعد قلب كيمو اقسم بالله اخويا. والله شكرا شكرا لك. وافي والله وافي شباب تكبيس. عجبتني هاي الاغنية، بحسها بتجيب جو حلو. بس الفلوس تريح الاعصاب، اما اذا عن الليمون فعصره فوق التبوله. حي حي. حي آدم والله، كفو آدم والله. دبل. حي يا آدم حي. يا عم الأغاني العراقية نار والله، الأغاني العراقية كتير قوية ما شاء الله. بالكم ها؟ آخر ثواني. ترى يمكن يشحفل والله، يمكن اللي بيلعب شحفلة. ديري بالكم ها؟ نفسيتك كويسة اليوم؟ مروقة اليوم، أعلى روقان لهون نص لهون. اليوم في فيديو تيك توك، فيديو حابة أعمله. كفو كفو كفو، سعد دينك يا دمار والله، شكرا والله، كفو كفو دمار. الفصلة؟ يلا الفاصلة. شباب تكبيس يا شباب، تكبيسكم جايز، تكبيس و share يا شباب، ما تعديناش مع بعض. سالي انت سالي حسيت بدك تضربيني كفين. حاضر اليوم راح انزل لكم فيديو، اسمعوا عن جد حلو الفيديو، اقسم بالله نار. انا من زمان نفسي اعمل هذا الصوت، تمام، من زمان بحس هيك cute. خلص يا عمر خلص، مفاجأة يعني، احكي مفاجأة هون. بس كيف الفيديو؟ بعدين سالي حبيبتي بتحكي لي نزلي فيديو تيك توك جديد، مش امبارح منزله فيديو؟ انا امبارح نزلت فيديو تيك توك وانستغرام. شو اسوي؟ ايش بدك؟ انا مش bloggers، انا artist اكثر. بس حاضر حاضر تم اللي بدكم اياه. Liebe Palästina, großer Zionismus. Liebe, liebe, liebe Palästina, liebe. فلسطين والله حلو أغنيتها. Triple guys. مستحيل 20 وردة، مستحيل guys، 20 وردة، ورد guys، ورد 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 ورد. ورد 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 ورد. طب ليش يعني من 4 وردات ل20؟ ما فهمتش. ورد يا روحي، ورد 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 ورد، بلا ورد ورد يا راسك. مش ورد، ورد guys، مو ورد، خلص تم كفو. مش يا عمري انا نغم، يا عمري يا عمري نغم، حط صورتي يا عمري نغم، شكرا عسل. الشمس بتيجي بعد شوي، لا بعد شوي. بطلع. اعمل شعري كعكة، والله امبارح لسه رحت سويت بالصالون، بس غرتي كتير ناعمة أنا، فمن قد ما هي ناعمة طلعوا بتبين كأنها مزيتة، وهي ناعمة over، طلعوا لي شعري عادي، لسه امبارح يعني عمليته أنا. شيرو أنا شعري غريب أصلا أقسم بالله ترى. شيرو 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 صادق، الله يسعدك والله أنت القمر. إيش اسمه بدي أقول لكم، أنا شعري غريب بقول لكم، يعني مثلا أنا شعري مش ناعم، wavy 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 ناعم، عرفتوا شعري بالضبط wavy ناعم، شعري انسوا ال extension، شعري wavy ناعم، إلا غرتي ناعمة ناعمة ناعمة، لحالها مسشورة ولحالها بتتسشور وبسرعة شكلها ما ادري كيف. يعني امبارح كنت لفاها لف هيك سحلت نزلت كلها من قد ما هي ناعمة، ما بتثبت ما بتثبت. Gorgeous. Thank you George. بحبك يا نور. So sorry for you and loved in your eyes. I need to complain. بعدين من جادك من جمال غزة، من جمال غزة والله، والله من الغير أحلى ناس في الدنيا. دير بالكم ترى يمكن جحفلة فاصلة، ها؟ في جحفلة يمكن. كفو كفو. سالي يومك جميل وزي القمر. الله يسعدك على خير يا رب. ماشي يا غالية، ماشي. bye bye، الله يسعدك، bye. والله انه طيب، يعني طيب صح؟ عطرا قد حضر له قد أكل الجو. تعال نلعب مع هذا. I wish you the best for the rest of your life. Hey Sally! Marco, how are you? I'm good, how are you? I'm good too. Good too? Yeah, I'm good. You want to play? You have a friend? Get 4 friends? No, 1 1 1 1. Okay, one round, okay? No, no snipe. No snipe? Yeah. Why no snipe? I have a streak. A streak. I have. Câte win-uri am, frate? Câte win-uri am? Do not snipe. Play from the first, please. Mă, câte win-uri am? Dați și voi tap-tap-uri toți pe ecran, fraților. Tap-tap-uri, că am și win-uri. Mă, nu, să mi-a plăcut la live de tot, să moră. 14 am, 14 win-uri. هسه انتبهت للي ورا. ايش ورا؟ ايش هو اللي ورا؟ العين. قديش حلو. لا لا يا جماعة، ماركو من زمان، من زمان صاحبنا. ما بجيب العيد، لا لا ما تخاف. محترم محترم والله. رح تشوفوه بكرة على الساعة 6 الصبح. جايز ريفر. أنا ما ضل أفتح لكم غير، يعني ما ضلش، ما ضل أفتح لكم، ما ضل وقت، كله فتحت البيج. اللون ال orange نار، بالله عليكم مو نار. بخليكم آخر ال live من عيوني. ورد جايز ورد. تعالوا على بدي صح، عن جد حلو، عن جد انه انا فتحت، عن جد حسيت نفسيتي كثير تغيرت من غيرت الثقة، بتعرف ليه؟ لانه كله الوان هيك حيوية بتحسي والله، صح؟ والله 6 6 اعتمدت انا، غلط يا ملك بجد. guys دير بالكم رح نجحت ال triple guys، triple معسل انتم. رافع. ايوه هلا عن امي. رافع خلص، بس هاي اعملها والله بتروح، بس اعملها هيك. ليش حافظ عليك؟ لانك واحد خفيف، عرفت ليش؟ رافع شيلو كفو. شوف يا هند، بس رح افرجي هند، اما انتم ما تشوفوا لف وجهكم. جبار انحب شيلوا لا كمان انت شوف خلص. لا ما شفت الكرسي انت لسه، الكرسي هذا لازم تيجي على 6 الصبح عشان تجي. قاعدة اعمل له بالطباخ. انا مكتفي بنفسي وما بدي شريك. لا الكرسي نار، الكرسي حلو، بس مع الكرسي ال orange، الكرسي ال orange نار. ترى رح يلعب جحفل، هذا بيلعبش الا جحفل، بايخ ومستفز، بيلعبش الا جحفل. باكيتا اصحى، يعني انت بتعمل ايش في حياتك؟ اصحى اصحى، شو عندك انت على 6 الصبح؟ بدل ما انت نايم عدل نومتك، اصحى بدري، افطر زي الناس الطبيعية، بعدين اصحى، بعدين تعال على ال live. عادي لو تأخرت نص ساعة، افطر فيها. ايه لا ما راح اقوم اجلس هناك، لازم ترجع 6 الصبح عشان اشوف. يا من شي انت guys، اقسم بالله رح يجحفل والله العظيم، اقسم بالله رح يجحفل. رح اعمل بكره فعالية على الساعة 6 الصبح، اللي بينام بيجي بذبحه. guys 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 جحفلنا جحفلنا guys. مع نفسكم مع نفسكم جحفلنا. كارلوتشي the queen. Este mă! Bine mă, Carlucci, mă! No name-ul meu, băi, mă mulțumesc, mă, te iubesc! No name, Carlucci, I love you! Vă mulțumesc de tap-tap-uri, turnafiri, share-uri, vă mulțumesc din suflet! أهم إشي إيش؟ استقطابكم. Sali! Two, play, two. Last game, you okay? It's best of 3, so last game. Okay. كبر نوروك وزمان. اقسم بالله عارفه عنده مستوى، انا عارفه هو بيلعبش الا جحفل عايده. We offer specialized, fully integrated farm. يعني ار عبود شكرا جايز نركز في الجولة. عنده 15 win، احنا ترى وناتنا طارت. ها يعطيكم العافية، يعني وناتنا طارت طارت، يعني بحب احكي لكم. تعرفوا يزن شكرا يزن جايز تكبيسكم. نونو شكرا يا نونو، انا كمان بحبك يا نونو. And reliable. انا عن نفسي بدي الصبح. شفتوا عمر شاف لانه شاف حب، خلاص ما راح اعمل لكم استقطاب، اللي بده يجي يجي والله حتنبسطوا. والله رافع عنده 10 ونات. يا جا ابو اسماعيل نار. جايز لازم نستغل ال double عشان ايش؟ نفوز عليه. خلص هلا رواق رواق يا رافع. جايز لا تخليه يفوز علينا. أنا ما بحب الحلو، ما بحب الملح أكثر، الحار. إنه فيش double ولا شو؟ ولا عبد الله الملك بتباك انت وكل عيلتك تجيش فيه. شايفاه؟ اخلص اطلع برا. ما اوقحك صح. شغلي الكيف. استغفر غنية مني. طيب لا نخسر. بهراوي عندك قفاز. بهراوي عندك قفاز. بهراوي عندك، بهراوي، بهراوي عندك قفاز ولا بهراوي؟ احلف انك زتيته. مين عنده قفاز ولا ما عندنا؟ رافع شيله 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 عنده، شيله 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 عندك ولا زتيته؟ يزن شكرا والله. عندي انا عمر، خلص okay. عمر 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 اخر 30 ثانية okay؟ نغم خليه معك يا نغم، خليه بدنا اياه. عندنا 3 صفات. شفتوا انتوا بدكم صفات، بنلعب على الصفات. عندك كمان؟ جايز قفاز اخر 30 ثانية، اي حدا فيكم يزت، المهم حدا يزت. عمر شيله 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 اخر 30 ثانية عشان عمر يضل معنا للصبح. شيله ما راح يصحى. هيك صارت لك شو اسوي يعني؟ شو اسوي؟ صح يعني. كاي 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 كاي. حي يا دمار، حي. عملت mix ما حدش ثاني يعرف. حي حي يا دمار، حي حي حي. guys على القفاز دير بالكم رح يجحفل، وحياة امي رح يجحفل، والله رح يجحفل. دمار. يزن اخذت قبعة دمار. يزن قال عبود شكرا. فين الفاصلة؟ اخذنا وناتو ترى ها. 1-1 okay. 1-1 okay. The last game. خلص 10 ثواني ممتاز. احلى شيء اقسم بالله يا جماعة ترى الوقت مهم زي القفاز تصدقوا والله العظيم. اذا كان في غيمة ترى بتسقطنا الغيمة. ضيعت وقتك ووقتي بتقول لي نسيت وانا يعني مصدقك ما تخليش غلطي فيك قلبك مش عليك. حسيت. محمد شكرا الله يسعدك. شايلة همك ربك دايما راضي لما تشوف انك راح فين ما تخافي. شايلة هم الدنيا ليه ربك دايما راضي لما تشوف انك راح فين النهارده تطلع مالي ساكت. أغنية إهداء لمتابعيني. تم جايز تكبيسة. جايز الأغنية. الأغنية دائما أنتم صراحة. جايز لايك. كنت قاعدة أركز في الجو اللي ما أنت أركز. قاعد في الجولة جولة بعد جولة يلا يسعد دينك والله. بس بغني لكم إياها أنا عايش. أحمد يلا شكرا. يا جماعة أنا بعيط، عندي مشاعر إلكم كثير. محمد شكرا غالي. بحس الجولة بدها قفاز، أعطيني 6 قفاز، هاي 6 قفاز. خلينا نركز على شغل الفاز عشان المقطع الثاني راح اعطيكم اياه لحاله. جايز قفاز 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 قفاز، لأن المقطع الثاني مهم. قفاز، حد زد قفاز منكم؟ ولكم زدت، ولكم حد زد خلص okay ما تزد قفاز، لا خلص ما تزد قفاز. بس دير بالكم رح يجحفل، مليون في المية حيجحفل، مليون في المية حيجحفل. أنا عارفة، أنا عارفة والله هاي الفاصلة رح يجحفل، والله حيجحفل يا جماعة. لا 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 لا. والله شكرا محمد، والله شكرا يزن، أحمد، شيرو، الله يسعدكم. Bye ماركو، bye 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 سالي، thank you. Look at my life. هلا والله، كيفك؟ شو الأخبار؟ منيحة يا روحي، شو أخبارك يا قلبي؟ حبيبتي طمنينا عنك. ان شاء الله قبل شوية أشوف الفيديو يجنن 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 يا عمري يا حبيبتي، الله يسعدك حبيبتي، الله يسعدك يا عمري أنتِ. يا عمري شو الأخبار؟ والله تمام، أنت كيفك؟ شو أخبارك؟ والله الحمد لله تمام يا قلبي. حبيبتي يا رب. شو رأيك نلعب ثنائي رباعي؟ شو رأيك؟ عندك رباعي؟ خلينا نشوف منو موجود. إذا في أهايط يا سالي، خاطري أهايط يا سالي. أتوقع عندي، يعني يمكن نشوف. جيبي أنتي من عندك. لا بلعب عادي. صراحة قاعد يشيروا البث. لا ما عندي. يلا أنا هيك راس لبعض. يلا يلا جولتين guys، تكبيسكم. تمام. تكبيس guys، تكبيس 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 ثم تكبيس ثم تكبيس، لأن التكبيس يصعد البث، التكبيس إذا وقفته ينزل البث، فلو سمحتوا نكبس. منو أخذ؟ ظهراوي ورافع ومعسل تفاحتين، كلكم أقرف من بعض، كشمين احنا سونجيين صايرين آخر. والله العظيم لا أعرف خطيبتك يا رافع، أقسم بالله لا أعرفها. ظهراوي المقرف. وحياة الله يا الملكة هلا ها ببعرك ها. بحكي معك ولك رافع، والله بحكي مع خطيبتك إذا بتضل هيك نسونجي تحكي معي. قال مش عاجبه، ولا بس انتو اللي بيطلع لكم تحكوا. بوزك ولا مالك؟ قدها قدها ونص وخمسة. نسونجيين خفيفين انتو انتو الأربعة، حتلاقي كل الشباب اللي في البث خفيفين هون. Guys قاعد فز علينا ترى، ها نخسر. قدها ونص وخمسة، حلوا عني على قدها، تعالوا طشوني كفين بالمرة. لا عبدي صراحة حرام، ولا والله حتى هو ترى مسنجي بس من تحت لتحت. Guys ال double جاهزين؟ بدنا نستغل ال double، لازم نفوز. طوش يلا، والله ما أنا معتذرة من حدا، ولعوا ببعض انتو فيكم. الهوا رافع، شو بدك تطلع تعمل diss علي؟ Guys ورد ورد. اليد بيقول وعايز حد. Guys, let's repeat. إذا بتفوزوني بعتذر منكم. Triple guys، triple. خلص صرنا فرس فرس. ما توقعت. ما بتعتذر منك فرس. حيك يا فرس، ارحب. ما راح اعتذر الا انت فزنا، بس تخلص الجولة بعتذر. guys لا نختار. okay guys عندنا قفاز صح؟ مين عمر؟ مين عنده؟ رافع طلع. رافع زبطت قفازك انت قبل ما تطلع، تعال ولاك زبطت قفازك ولا؟ والله عمر، والله عمر صراحة. ايه اخذ قفاز، ايه اخذ قفاز. كفو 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 فرست معسل تفاحتين كفو. عادي اصلا ترى هي جحفلة، سكورنا كان قريب. يا عمري انت، الله يسعدكم. وزيد طبعا baby جحفلتو سكورنا كان هيك مع بعض. متقدم من قبل، متقدم. لا يا عمري يا سالي، لا يا عمري يا سالي، لا يا سالي يا روحي انت يا سالي. لا يا سالي جولة ثانية لو سمحتي، لو تكرمتي، لان احنا نلعب جولتين. بس انا ما جحفلت. 33,000 كان سكوري. جحفلت والله. أنا صراحة أقدم اعتذاري الخالص لكم، وأقدم اعتذاري الخالص لكم. أنا آسفة حكيت عنكم نسونجيين، أنتم مش نسونجيين، أنتم كلكم خفيفين بس. تستاهل. okay الموضوع ما يخصنا، عبالي كانت راح هاي. كفو. هلا في واحد اسمه ايه اخذ قفاز. ايه لو سمحت بتزيد القفاز بس نطلب منك، تمام؟ انفك منهم هدول، ترى يعني هم ما رح يزتوا قفازاتهم، عاملين حالهم مسكين علي اشي عادي. هاي ايه بزت لنا قفاز اصلا، ايه منيح وطيب. سيبك من الأغاني وركز على الجولة. لازم تركز في الجولة، ما عندنا حد عشان نركز في الجولة أصلا. ايه زدته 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 الان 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 الان. ايه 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 زد قفازك. ايه ان شاء الله يكون لسه ايه موجود. ايه ممكن زد قفازك يا ايه؟ ايه لو سمحت. ايه بعد اذنك. الله يسعد مساك. ايه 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 كنا ايه كمان حقد علي ولا كيف؟ ولا كنا طلع اصلا؟ يلا كيف اصدقاء انا والله. يعني صراحة هذا أقوى اعتذار. ها okay الله يسعد مساكي. ايه في حد ينزل في آخر ثانية قفاز؟ معليش ما بفهمش في القفازات. وأيمن وسلمى عندكم. خلاص. في حدا ينزل قفاز على آخر ثانية يا سالي؟ يا سالي اقسم بالله ما أنا يا سالي ما بيصير يا ولا سالي. يحيى سد بوزك انت، شو قصدك ولا يحيى؟ سد فاكر من بوزك. نت اهلك انا؟ مش فاهمة، قلت لها هاي كم صار لها كم ساعة live بتزهقش؟ قلت له شو بك من نت اهلك يا شو خصه هو؟ بعدين صار لي ساعتين يما. يا عمري thank you so much والله. MS 7 الفاصلة هناء الفاصلة الموجودين كلكم thank you. الفاصلة يلا يلا على الصدام يا سالي. على الصدام. طلعي طناخة لا تجحفلون. خطة B، احنا على الفاصلة بنلعب هلا. انا جيت انا جيت. عملتوا خطة؟ خطة؟ يا جماعة اقسم بالله ما انا عارفة وين سكر. دمه طلع طلع كيف نايم زي الزفت. اقسم بالله لسه يا عمر بفكر فيه، شايف كيف؟ يلا خد هاي هندي عشان والله معسل تفاحتين كمان. فيكم معسل منيح. وعمر أنا خلص كلكم صراحة كلكم خلص أنا بحبكم، أنا آسف. خلينا نصفي القلوب، لازم نصفي القلوب. مع انه كلكم نسوانجية بس والله بحبكم. الله يهديكم بس تبطلوا خفيفين. محمود كاس مجنون ما مزنخ البامة يا دخيل الله، مزنخ البامة. ترى راح يجحف والله بينها بجحف، اقسم بالله يا عمري معسل. برضه ما بكفي، اذا عندكم كمان وقت حطوا، حطوا كمان وقت، حطوا. خسرنا مبدئيا. أنا شقد تمنيت حب ما مألوف يا عشت وياك أتمنى تشوف. يا ساري، هاي هي انتوا مشغولين بالنسوان، مشغولين. هذه هي الخطة، وهاي هي الخطة. انسى الخطة التغت. انا الحين من طلعنا for you يا بعدية، for you، الله يعزك. يعني الحين ربعي تموا يفكروا هيك، يعني هلا كيف بناخذ كيف. خلاص حتى انا قلت لربعي، قلت لهم ايش احكامك؟ عتق رقبة يا عمري. ايش الاحكام؟ عتق رقبة. ايش يعني؟ يعني ايش يعني رقبة؟ يعني سماح؟ اي عتق رقبة طبعا سماح. يلا تمام. bye يا روحي. bye. bye. ولا صراحة عمر مش نسوانجي. انت لاحظتوا انه بنطلوني كتير بختلف عن اللي بلبسه؟ تفضل. هذا style شو فهمت؟ انت اعملكم عدة اشياء. لا اعملكم عدة اشياء، فكيف بس رح نختم البث بعدة اشياء هالمرة، مش نفتتهم. تعالوا. بس اتركم من بنطلوني. استنى اجي الاشفي على الارض. وين وين؟ استنوا. يلا عدت ازياء الثلاث، تمام؟ لا تبين عصيرة. جاهزين؟ استنوا رح نعيد من اول ال show، نعمل show من اول جديد. تمام جاهزين؟ يلا. البس حفاي، البس حفاي ولا بدون؟ بدون. اقسم بالله اني طويلة بس حاطة بعين قصيرة. هذا لازم اعمل عليه، لسه ما كملنا عرض الازياء. استنوا خذوا لي صورة هون قبل ما اكمل. يلا يلا خلص. استنى البنطلون مش كبير. تعلموا الأناقة، أنا مليون مرة أعلمكم، مليون مرة أعلمكم أناقة، أنتم ما بتردوا علي. شو هالأناقة أناقة؟ خلص ماشي خلص، ليش بتغار علي؟ إيه؟ مش قادرة أمشي. البنطلون طويل، البنطلون طويل. okay هي المهم. من بعدك ما في حدا بس. الله يسعد مساكم. يلا خلونا اسكر يا جماعة، ديروا بالكم على نفسكم. الملابس هي اللي لبست. يلا دير بالكم على نفسكم، بحبكم. ليش غايبة على السناب؟ مش طايقتكم. يلا دير بالكم على نفسكم، بحبكم. يلا bye.